من ساحة الخلاني. طبعا القمع مستمر، وخاصة بالصشم الطشار. هذه الاصابات مستمرة مثل ما تشوفون التكاتك، مستمرين بالقمع المتظاهرين من قبل قوات الشغب لحد هاي اللحظة.